اليوم لأبو أحمد مشيت وتيسرت، سيرت له بعد استلمت الرسالة، لو المطار بديرته كان له طرت. أهم شي اليوم عندي قبالة، احترت باللي مرسل لي وفكرت، ولا أدري وش اللي جاء بيمي مجاله. كررتها 20 مرة وقررت لأموت ما حطيتها بالزبالة. تقدير لك والمعذرة كان قصرت، رأسي في دراسك وقدرك عقاله. أحط لك بصمة بهامي على الكرت، ولا انكرك لين العود ينكر عياله، ما انكرك لين العود ينكر عياله.